أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. كنا نتكلم عن هذا الموضوع، وهو كيف يتفوق طالب العلم. قلنا سلاح طالب العلم هو الدعاء والتوسل. إذا التزم طالب العلم بالدعاء والتوسل، الله سبحانه وتعالى يعطيه مرتبة عالية، بحيث لما يبدأ لخدمة الدين يحس قوة، يحس نشاط. طالب العلم في التبليغ، في بيان الحقائق للناس، في بث علوم أهل البيت، يحتاج إلى قوة، يحتاج إلى نشاط. شخص المريض والضعيف لا يقدر أن يبلغ أحكام الدين، أن يبث معالم أهل البيت. بالدعاء والتوسل يحصل لطالب العلم النشاط، القوة. شوف إمام الهادي يرشدك إلى من تلتجئ في التوسل والدعاء. فاز من تمسك بكم، وأمن من لجأ إليكم، وسلم من صدقكم، وهدي من اعتصم بكم. في زيارة الجامعة الكبيرة هكذا تخاطب أهل البيت: روحي لهم الفداء. أهل البيت وسيلة النجاح، الله فرضها في حقنا. الله سبحانه وتعالى جعل لكل متوسل لهؤلاء استجابة الدعاء، ولكن لا بد أن تلتزم حتى يستجيب الله سبحانه وتعالى. تلتزم بأمور: ادعوني أستجب لكم. لا سمح الله، الله لا يكذب، لا يخالف ما يقوله، ولكن ارجع إلى نفسك. أي خلل موجود في وجودك الله لم يستجيب الدعاء، وإلا مفروض أنه يستجيب: ادعوني أستجب لكم. يرجع الأمر إلى أنفسنا. نحن ما صلحنا أنفسنا. شرائط موجود لمن يريد أن يدعو والله سبحانه وتعالى يستجيب. أكو شرائط. أنت ليلا ونهارا مشغول بالمعاصي، مشغول بأمور الدنيا، بعدين لما تنحرج أو تصبح لك مشكلة تذكر الله سبحانه وتعالى في ذلك الوقت. هذا ما في فائدة، لا يفيد. لازم دائما تذكر الله. إمام الباقر روحي له الفداء يرشدك كيف تتوسل، كيف تدعو الله سبحانه وتعالى يستجيب دعائك. هذا مهم، الدعاء. ولذا إمام الباقر يقول: آل محمد هم حبل الله الذي أمر بالاعتصام به، فقال: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. هذا الحبل أي حبل؟ هم أهل البيت، اتوسل بهم. في مدة الدراسة
في مدة اشتغالك بالدروس لا تنسى أهل البيت. ربما الإنسان يسمع كلام الأستاذ ولكن لا يستوعب المسألة، لا يقدر أن يصل إلى نقطة التي وصل إليها الأستاذ، يتوسل، يطلب، يجعل أهل البيت واسطة. طالب العلم لا بد أن يكون دائما بالدعاء والتوسل، بالإنابة، بالتضرع، بالتخشع، بالدعاء والتوسل دائما. الله سبحانه وتعالى يفتح له أبواب. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله عز وجل يقول، الحديث طويل هنا: ألا فاعلموا إن أكرم الخلق علي وأفضلهم لدي محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وأخوه علي، ومن بعدهم الأئمة الذين هم الوسائل إلي. بحار الأنوار جلد 94 صفحة 22. علامة المجلسي رحمة الله عليه يذكر هذا الحديث، أن رسول الله قال: الله سبحانه وتعالى هكذا يقول: هم واسطة الرحمة أهل البيت، نحن السبب بينكم وبين الله عز وجل، نحن أهل البيت. ولذا مسألة التوسل والدعاء بأهل البيت واجب لكل طالب العلم. تريد الله يوفقك، تريد ياخذ بيدك، أحد الطرق التي توصلك إلى النتيجة هو الالتزام بالدعاء والتوسل، وجعل أهل البيت واسطة في استجابة الدعاء. نشوف إمام الصادق شي يقول: ما أحد من الأولين والآخرين إلا وهو يحتاج إلى شفاعة محمد يوم القيامة. شوف طالب العلم، أنت أولى بهذه الشفاعة. تدري ليش؟ لأن خدمت الدين، خدمت رسول الأعظم، خدمت أهل البيت، ولذا أنت أولى بالشفاعة بواسطة الرسول. ادعو، اطلب منه الشفاعة، توسل في كل الأوقات، فاستجب ما طلبوه أهل البيت، روحي لهم الفداء. استجب، قل لبيك. هم يحبون هذا الشيء وهم ينظرون إلى أعمالنا. اعلم أن إمام الحجة روحي له الفداء ناظر إلى أعمالنا، والدليل على ذلك هذا علي بن مهزيار ذهب إلى الحج 20 سنة. ذاك الزمان تدرون ذهاب إلى الحج هواية مشكل. السنة الأخيرة وهي 20 لما رجع قال بعد ما أروح للحج. قالوا له ليش؟ قال أنا 20 سنة ذهبت إلى الحج ولم أرى إمامي وحجتي، أنا ما عندي لياقة. 20 سنة مش على الأقدام إلى الحج مع هالتعب مع هالصعوبة، ما شفت إمامي. طبعا فد نقطة، ذول اللي يدعون احنا شفنا إمام الحجة وكذا وفلان، هذا كله كذب، خصوصا هذا الزمان، لأن الإمام روحي له الفداء للسيمري قال كذبوهم. نعم المكاشفة صحيحة، رؤية الإمام الحجة صحيحة، ولكن ليس لكل شخص. كل بقال شقال جاي يعلن أنه أنا أمس شفت إمام الحجة، هذا كله كذب. اللي يشوفون إمام الحجة شيخ المفيد، بحر العلوم، وأشخاص من هالنمط الذين كانوا عمود الدين، كان الدين بيدهم أمانة. هؤلاء نعم المكاشفة لهم، الرؤية لهم، نعم صحيح، لأن إمام الحجة ما يقدر يحضر يبلغ أمر، يجي يحضر
في عاشوراء حتى يراه بحر العلوم رحمة الله عليه ويضرب على رأسه وصدره ويركض مع عزاء طويريج حتى يبلغ الناس أن مصيبة الحسين مهمة. أنا رأيت إمام الحجة بخشوعه وخضوعه ونعيه وبكائه ينعى الحسين. يا شيخ المفيد، مسألة يخطأ، احنا مو معصومين، علماءنا مو معصومين، ربما يخطئون في مسألة، ولكن إمام الحجة يجي يصلحها، هذا صحيح لا ينكر هذا. ولكن ادعاء اليوم هذا يقول أنه الميت قام فد مرة كنا نغسله، قلت له خب ليش دفنته إذا قام بالمغتسل؟ كلام كلش جافي وداني يدعون البعض، الإنسان يضحك، هذا كله كذب. ولكن العلماء، فحول العلماء كلامهم صحيح، كلامهم متقن. الإمام الحجة يراهم هنيئا لهم ويرونه، مكاشفة تصير لهم. ولذا علي بن ماهزيار إسا شاف بالمنام شنو صار، قال له يا علي بن ماهزيار تعال لا تزعل، هذه السنة تعال للحج. هي قافلة الحج كانت رايحة، ركض وصل إلها، قالوا شنو صار رجعت؟ قال أنه طلبوا أن أجي إلى الحج هذه السنة والله سبحانه وتعالى يوفقني أن أرى إمامي. الحج انتهى، جو للكعبة يودعون، علي بن ماهزيار شاف ما صار، وقف أن يودع، واحد ضرب على كتفه قال علي بن ماهزيار أنت طلبت أن ترى إمام الحجة؟ قلت نعم، أنا 21 سنة جاي. قال له هذا الشخص في يوم الثاني وقت الغروب قف هنا، أنا أجي آخذك إلى رؤية الإمام. وقت الغروب جاء خلفي، ذهبت، خرجنا من مكة ورأيت خيمة من بعيد، قال لي هذا خيمة إمام الحجة. كنت أفكر كيف أدخل لهذه الخيمة، ولما دخلت إمام الحجة قال لي هل كنت مشتاقا أن تراني؟ قلت نعم. بعدين المسألة هنا المهمة، يقول إمام الحجة سأل مني أسئلة كأنما هو يعيش في بلدنا، يعيش جوار بيتنا ويعلم كل شيء. اعلم يا طالب العلم إن إمام الحجة ناظر على عملك، ينظر ما تفعل. دقق، لا تمشوا منا ومنا، كون مستقيم في أمرك، أطع الله، بث معارف أهل البيت، قل للناس ما يقولون أهل البيت، روحوا لهم الفداء. لا تكون لعاب، اهتم بأمر دينك. وإذا تريد أن تصل إلى مرتبة عالية لا تنسى الدعاء والتوسل، وابتغوا إليه الوسيلة. إن شاء الله نستمر بالكلام، والحمد لله رب العالمين.